دكتور عمر العراقي حسيني أذكر هو اخصائي في امراض النوم وامراض الحساسيه هنا بمدينه الدار البيضاء. اليوم جيتي باش تكلم لنا على موضوع مهم جدا في بساطته. كاين بزاف ديال الاشياء مهمه اللي تتقترن به. غادي نتكلموا على الشخير. اولا مرحبا بك وشكرا على سلبيه الدعوه صباحيه الدزام. انا تنشكركم على الدعوه ديالكم، وهذا كما قلتي الموضوع مهم خصنا نتكلموا عليه باش الناس يعرفوه. واخا فاش نتكلموا على الشخير تنشوفوا واحد تيشخر تنقولوا راه ناعس مزيان، يعني تمكن انه يخوض في نوم عميق جدا، والحال انه العكس هو اللي تيوقع. الوغ شنو هو الشخير؟ الوغ الشخير هو انه الهواء فاش يبغي يدخل في المسالك الهوائيه العليا اللي يجبر الصعوبه باش يدوز، تيبقاو المسالك الهوائيه العليا تيبداو يفيبريو وتعطي داك الصوت تاع الشخير اللي تنعرفوه. هو في بعض الاحيان يمكن يكون عادي، مي ما خصناش نقولوا دائما عادي، حيت بزاف الاحيان تيكون هو واحد من الاعراض اللي تيكون في واحد المرض اللي هو خطير بالنسبه للصحه اللي سميتو انقطاع التنفس خلال النوم. واخا الشخير دائما مقترن بالناس اللي كبار في السن او لا الناس اللي عامرين شي شويه واللي عندهم الوزن كبير. واش كيف ما قلتي هو فقط حاله او لا عارض اللي يقدر يخبي لنا امراض اخرى فيها خطوره على صحه الانسان؟ اذا كما قلنا الشخير يمكن هو يكون واحد من الاعراض ديال المرض سميتو انقطاع التنفس خلال النوم اللي هو خطير بالنسبه للصحه. هذا المرض يمكن يكون عنده اعراض، يمكن ما يكونش عنده اعراض. واخا نتعرفوا على الاعراض ديالو، بما ان السبب الرئيسي سيكون هو هذا انقطاع التنفس او ما نسميه بالفرنسيه لي زابني دو سومي. بغينا نعرفوا منين تيجيو هاد لي زابني وعلاش تيجيو لي زابني. الوغ الانقطاع التنفس هاد لي زابني يمكن لهم يجيو، يمكن يكون شي مشكل في المورفولوجيا، مثلا اللي كان البدانه كثيره ولا العنق قصير وعريض ولا اللسان كبير ولا الها طويل، وفي بعض الاحيان تيكون رجوع الفك الفموي السفلي. ما تنتكلمش على السنان، تنتكلم على الفك الفموي والعظم تيكون راجع للور. اللي شتي العضه ديال الانسان تيبان لك السنان التحتانيين غارقين للور. هذا تيعني، اسمح لي لقطعتك، هذا تيعني بان الشخير ما عنده علاقه لا بالسن لا يمكن هذا الشخير وانقطاع التنفس، يمكن هو الشخير وانقطاع التنفس يمكن له يبان من في الصغر. الاطفال تيكون عندهم حتى هما يمكن يكون عندهم حيت عندهم اللوزتين كبار من الصغر ديالهم، ولا تيكون مشكل مورفولوجي عائلي كما تكلمنا الرجوع الفك الفموي السفلي، ولا حتى البدانات يمكن تكون عائليه. يعني هاد الناس كلهم اللي عندهم هاد العلامات هذه خاصهم يردوا بالهم، يقدروا يكونوا تيديروا انقطاع التنفس اثناء النوم، وبالتالي عندهم بعض لي سيمبتوم اللي هما الشخير. الاعراض اللي تيكون يمكن يكون الشخير ولا يمكن اعراض اخرى. اذا الاعراض ماشي بالضروري تيكونوا، ملي كانوا تيكون مثلا تينوض الانسان يمكن له ينوض عيان بحال اللي ما نعش، يمكن يجيه النعاس بالنهار، يمكن يكون عنده حريق الراس. دونك اي واحد اللي عنده حريق الراس راه خصو يشوف واش عنده انقطاع التنفس. يمكن يكون التبول الليلي، تنوض دير بيبي بالليل على الاقل 2 مرات بالليل. دونك التبول الليلي يمكن يكون من السكر، يمكن يكون مشاكل في المسالك، ولكن ما نغفلوش على التنفس. من الحوايج اللي خصو الطبيب الاخصائي تاع التبول اللي جا عنده شي واحد تيتشكى بهذا الشيء راه خصو يقلب ليه من الحوايج اللي خصو يقلب واش عنده انقطاع التنفس ولا لا. دكتور فاش جيت لعندك المصحه ديالك قلتي لي بان بزاف الناس ما عارفينش الخطوره ديال انقطاع التنفس اثناء النوم، وبان فاش يعالجوا الموضوع الحياه تتبدل 100%. فانا بغيت نتعرف على هذه الخطوره، يعني الا تغافلنا على موضوع اللي تنبان لنا حنايا بسيط لربما فين نقدروا نوصلوا. اللي عنده انقطاع التنفس، اللي كان عنده التنوم كما قلت لك يمكن يكون اعراض ولا ما يكونش اعراض، اللي كان عنده التنوم عنده خطوره. التنوم يعني يديه النعاس، تينوض عيان ويمكن يديه النعاس. الو فين يمكن له يديه النعاس؟ في السوقان، اذا يمكن له يدير شي كسيده في الطريق، يمكن يديه النعاس. فايت وقعت بيان سور تتوقع، وهي من الاسباب الرئيسيه تاع حوادث السير. هذه كاين دراسات اوروبيه الشيء اللي غادي تاكدوا لنا السيده صفاء بالمليح بعد قليل ان شاء الله. اذا كاين اما كسيده في الطريق، يمكن كسيده في العمل، يكون تيخدم بشي حاجه اللي تتقطع مثلا انسي، يمكن له قطع صباعه مثلا، ولا يعني التركيز ما تيكونش، الانتباه ما تيكونش. النعاس. العلاقه كذلك كنتي تكلمتي لي مع ليبرتونسيون او ارتفاع الضغط الدموي. الناس اللي عندهم انقطاع التنفس خلال النوم يمكن عنده التنوم، ويكون عنده ولا ما يكونش عنده التنوم، هذا المرض يعطي المشاكل في الشرايين.
خطير بزاف، اكثر احتمال ارتفاع الضغط الدموي، اكثر احتمال حادث دماغي، اكثر احتمال سكته قلبيه، اكثر احتمال مشاكل في نبضات القلب، واكثر احتمال ايجاد الداء السكري. اذا الناس اللي عندهم طونسيون ما بغاتش تريقل لهم ولا بد خصهم يقلبوش عندهم انقطاع التنفس. شي واحد اللي الله يحفظ جاتو الجلطه، ولا شي واحد اللي ركب ستنت الرسور، ولا شي واحد جاتو سكته قلبيه، واخا يكون عنده ما يكونش عنده اعراض، واخا ما تكونش عنده مورفولوجيا، ولا بد خصو يتقلب واش كاين انقطاع التنفس ولا لا. واش الشخير يساوي ابني سومي؟ لا، خصك تفهم بان خلينا نفهموا بان واحد شخص على 5 تيشخر، وواحد الشخص على 5 الناس اللي تيشخروا عندهم انقطاع التنفس. بالحق هي كثيره، اللي حسبنا هادشي راه حتى 10% ديال الناس عندهم انقطاع التنفس. اذا اللي تمشيتي في الطريق يمكن لك تحسب 1 2 3 10 الناس، في ذاك 10 الناس واحد فيهم عنده انقطاع التنفس. يعني هذا تعني بان يقدر يكون انقطاع التنفس وما كاينش الشخير. الوغ الشخير بزاف الناس ما تعرفوش راسهم واش تيشخروا، حيت الشخير يمكن يكون الدراسات تتوضح بان 85% ديال الناس اللي تيشخروا ما عارفينش راسهم. علاش ما تعرفوش راسهم؟ حيت اولا تيناسوا، وثانيا كاين تيقول لي لا دكتور راه مرتي تتقول لي ولا راجلي تيقول لي، خصهم ما ينساوش بان راجلهم ولا مرتهم هي تتنعس. وثانيا كاين الناس اللي ما تيشخروش بجد، يمكن تكون الشخير غير خفيف، وبزاف الناس يشخروا في واحد النوع تاع النوم اللي سميتو السومي بارادوكسال، اللي الاكثريه ديالو تجي 4 السوايع ونص مور النعاس. اذا يمكن يشخر ماشي بجد، و4 السوايع ونص مور النعاس، اذا ما تعرفوش راسهم واش تيشخروا. واخا فاش تتوقع لابني سومي شنو تيوقع في الذات ديالنا؟ واش حنا تنستافدوا من النوم ديالنا ولا لا؟ اذا فاش نعسوا وتيكون عندنا انقطاع التنفس، تيوقع اما يمكن انقطاع ويمكن يكون نقصان، مي بحال اش تيوقع؟ المخ تيستيق الخبر بان وقع انقطاع التنفس ولا نقصان التنفس، تيفيق ما يسمى ميكرو ايفاي. ما تنفيقوش حنا، غير الدماغ ديالنا تيفيق، غير المخ اللي تيفيق. علاش تيفيق؟ باش تيصيفط الميساج للعضلات الحنجره باش يعاودوا يتحلوا، باش يعاود الانسان يعاود يتنفس. هذا الميكرو ايفاي، هذا المخ تيفيق بلا ما الانسان تيفيق، يؤدي الى تجزؤ النوم. ما تقدرش دير النوم عميق مريح، تتبقى في النوم خفيف. اكثر الناس تينوضوا عيانين، ماشي بالضروري ينوضوا عيانين، مي هذا هو السبب علاش الانسان يمكن له ينوض عيان. وهذا اللي يقدر يبرر بزاف ديال الحالات ديال العياء المفرط اللي تعاني الناس، حريق الراس، ما تيفهموش علاش. حتى حريق الراس، اي واحد اللي فيه حريق الراس خصو ولا بد يقلب واش ما عندوش انقطاع التنفس. بالنسبه للمشاكل تاع الشرايين، اش يوقع؟ فاش الانسان تيوقع انقطاع التنفس تيهبط ليه الاكسجين، فاش يهبط الاكسجين المخ تيعرفها، تيصيفط الميساج للقلب تيقول له شوف راه الاكسجين ناقص، راه خصك تصيفط الاكسجين للذات. شنو غيدير؟ ما يمكنلوش يطلع الكميه ديال الاكسجين في الذات حيت العنق مسدود، التنفس ما كاينش. اش تيدير القلب؟ تيبدا يخدم اكثر واسرع باش يصيفط اكثر من الدم. من المشكل تنطلبوا للقلب يخدم، هو القلب باش يخدم حتى هو خصو الاكسجين باش يخدم، تطلب له يخدم اكثر وما تعطيش الامكانيات باش يخدم اكثر، وهذا يؤدي لواحد الستريس بالنسبه للجهاز تاع القلب والشرايين. داكشي علاش كاين احتمال كبير توقع المشاكل تاع الطونسيون، حديد دماغي، سكته قلبيه. وهذاك الشيء علاش تنوضوا بالهالات السوداء وعيانين، وخاصه نعسوا ساعات كثيره ما تتكونش كافيه باننا ندخلوا في هذاك لو سومي بروفون ديالنا، بالتالي تنكونوا عيانين. شنو الحلول دكتور العراقي اللي تتقدموا للناس بحال هذا؟ تكلمنا قبيله على دي سوليوشن ميراكولوز، شنو هي هذه الحلول اللي تتبدل الحياه ديال الانسان 100%؟ وعلاش تتبدلها؟ نتكلم غير شويه على العلاج، ماشي العلاج، على كيفاش التشخيص. دونك الانسان باش يمكن له يشخص راسو، احسن تحليله هي تتسمى البوليسومنوغرافيا، حيت كاينه التحليله اللي خفيفه سميتها البوليغرافي فونتيلاتوار، فيها غير التنفس، مي هذه ما تتوضحش دائما. التحليله ما تعطيكمش صوره واضحه وحقيقيه. يمكن اللي عطاتك وقالت لك كاين بزاف راه كاين، اللي قالت لك ما كاينش ولا قليل ما يمكنلكش تتكل عليها بزمنك. خصك دير البوليسومنوغرافيا اللي فيها التحليل تاع التنفس والنوم بجوجهم. اذا هذه خصها دار عند طبيب اخصائي، وفاش تدار على حساب الحده ديال المرض، على حساب نوعيه العلاجات اللي غنديروا. اذا الانسان كان عنده اكثر من 30 مره في الساعه تيوقف ولا تينقص التنفس ديالو في الساعه، في ديك الساعه ولا بد خصنا ندير واحد الجهاز اللي تيصيفط ماشي الاكسجين، تياخذ الهواء من الغرفه وتيصيفطو بالضغط باش ما تيخليش المسالك الهوائيه تسد، وهذه تيمكن لها تغير الحياه الانسان بطريقه 100% 360 درجه، خاصه الناس اللي تينوضوا عيانين، حيت كاين اللي ما تينوضوش عيانين. عندها تاثير حتى على المزاج؟ اذا الناس اللي ما تينعسوا، الناس اللي تينوضوا عيانين مع الوقت اكثر احتمال عندهم النرفزه، اكثر احتمال يجيهم اكتئاب. ودايوغ الوصايه تاع لي سوسيتي امريكان الامريكيه والفرنسيه تاع النوم تتقول بان اللي كان شي واحد عنده الاكتئاب وما عرفش علاش، ولا الطبيب حاول يعالجه وما بغاش يفوتو، خصو يقلب واش ما عندوش انقطاع التنفس خلال النوم.
موضوع مهم جدا ما خصناش نستهنوا به. تنضرب لكم موعد الاسبوع الجاي باش نكملوا هذا الموضوع، هذه المره مع تقني في الميدان اللي غادي يتكلمنا على هذه الحلول وكيفاش يمكننا نستافدوا منها باش نعموا بنوم عميق جدا اللي يقدر يخول لنا يوم عادي ونشيط في اليوم اللي من بعد. واقل احتمال نديروا الله يحفظ جلطه، حديد دماغي ما نستهنوش ولا شي حديده السير. واضح. شكرا لك دكتور عمر العراقي حسيني، اخصائي في امراض النوم وامراض الحساسيه هنا بمدينه الدار البيضاء. تنشكرك ويا ريت ترجع لنا مره اخرى للمزيد من المعلومات. بقاو معنا اللحظه غادي نمشيو للفقره المواليه مع ضيفتنا السيده صفاء بلمي.